يلا بان يوسف، بان يوسف، كل حالك انت، كل حالك انت. وانا شو دخلني؟ اذا قلت لك روحي كبي حالك بالبحر بتروحي بتكبي حالك؟ اللي عني. ولك يا ماشا، انت ليه ما بتروحي دايما معنا على الحديقة العامة وبضلك حابسة حالك بالبيت؟ مين قال لك؟ انا دايما بروح مع ماما وبابا واخواتي. ولك لا، انا ما قصدي هيك، انا قصدي تروحي معنا نحن البنات نلعب. بابا ما بيقبل اروح لحالي. ليش؟ شو انت بنت صغيرة؟ ما انت صرتي صبية. مهما كان بابا بحبش اروح لحالي. روحي جربي قولي له، بركي هالمرة قبل. طيب ماشي. بابا فيني اروح على الحديقة لحالي؟ لا بابا، كيف بدك تروحي على الحديقة لحالك؟ وبعدين ما في يوسف نايم هون، حرام. خلص روحي، روحي اقعدي بالبيت جوا. شو هذا؟ كل ما اقول له بابا بدي اروح محل بقول لي لا لا عشان يوسف. طب مش خصني انا بيوسف. بابا ما قبل انزل معك. ولك خلص خلص، تعالي بدون ما تقولي له. طب وبركي عصب علي بعدين. وشو يعني اذا عصب؟ ما هو كل الاهالي بيعصبوا على اولادهم، شوي برجعوا بيروقوا. يلا انزلي. طب يلا يلا، رح اجيب يوسف وانزل. يلا لا تأخرتي هالقد. استني استني، شوفي لي اذا بابا فوق على البرندة احسن ما يشوفني. طيب طيب يلا. شو شو؟ استني شوي، استني شوي. يلا يلا تعي تعي. شايفة محلى الجو يا ماشا؟ انت ضل بتضلك حابسة حالك بالبيت، طلعي محلاه. معك حق معك حق. اوه ماشا، ومعاها يوسف كمان. هاي احلى فرصة اني اخطفن. ماشا ماشا، خلينا بسرعة نروح نشتري ايس كريم قبل ما يروح. بس وين بدنا نروح؟ ما فينا اترك يوسف. خلينا هون دقيقة، بنروح ونيجي بسرعة. بركي اجى حدا اخده. ولك مين بده ياخده؟ ما نحن بنروح ونيجي بسرعة. طب يلا قومي قومي بسرعة. اوه تركوه ليوسف هون لحاله، راح اخطفه واروح. يا الله شوفي، خطف يوسف، خطف يوسف. يلا بان يوسف، بان يوسف، كل حالك انت، كل حالك انت. ها جبت شو سفلت منك؟ وانا شو خصني، شو خصني؟ انت صرت تقولي لي تعي معي على الجنين وتعي معي على الجنين، ها ورديت عليكي انا. وانا شو دخلني؟ اذا قلت لك روحي كبي حالك بالبحر بتروحي بتكبي حالك؟ اللي عني. والله وهنا هلا شو استفدت من تالا؟ بس هيك الحرامي اخذ يوسف وراح. شو بدي اعمل هلا؟ ايه لازم اروح ادور على يوسف، او اذا ما لقيته بدي اروح اقول لبابا. يوسف يلا وين راح هذا؟ يا الله اصدقائي وين راح؟ اذا عارفين وين راح اكتبوا لي بالتعليقات. يلا انا عم بدور عليه. متابعيني يا حطوا لايكات عشان اقدر اعملكم. كل ما بتحطوا لايكات انا بسرع اكثر. يا الله، شوفوا يوسف مش هون. شو بدي اعمل؟ لازم اروح اخبر بابا بسرعة. يا بابا يا بابا. شو في؟ شو مالك؟ انا بدي اقول لك شيء بس خايف انه تعاقبني. شو بدك تقولي؟ قولي. ما عارفة شو اقول لك، بس الاشرار خطفوا يوسف. ولك كيف خطفوه؟ ما هو نايم جوا بسريره. لا لا، ما انا اخذته معي على الحديقة بدون ما اقول لك. شو؟ رحتي على الحديقة؟ ولك مش انا قلت لك ما تروحي على الحديقة؟ بابا انا ما سمعت كلمتك، بس ما قلت لي ما تروحي على الحديقة ورحت. طيب هلا وين خطفوه؟ وين بأي حديقة؟ امشي امشي، تعالي تعالي نسأل هذا الصبي. تعال يا ولد، شفت لي يوسف حامله واحد شرير؟ لا والله، لا لا ما شفته. طيب شكرا لك، شكرا لك. يا الله، هذا الشرير خاطف يوسف. شو بدي اعمل؟ شو بدي اعمل؟ اجتني فكرة، هات اروح انادي خالو احمد. انت وين شفتيه؟ وين شفتيه؟ ايه حمودي، حمودي شو عم تعمل هون؟ شو عم تعمل هون؟ احمد. شفت الشرير هناك قاعد وخاطف يوسف. انتوا شفتوه؟ طب اسمع اسمع، انتوا تخبوا هون، تخبوا هون، تخبوا ورا هاي الموتوسيكل، وهسه انا بروح بشوفه. يا الله وين بدي اروح اشوفه؟ ها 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 ها، واخيرا خطفت يوسف. يا الله وينه هذا الشرير؟ وينه؟ خطف يوسف. يا الله، يا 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 اللص الشرير. احسن شيء احطه هون بهذا المكان، هيك بكون ابوها هلا ماشي ما بعرف وينه. تعال تعال هون، تعال هون، تعال هون. يا يا لقطتك، ما راح تهرب مني، ما راح تهرب مني. هات يوسف، هات يوسف، بقول لك هات يوسف، احسن لك، احسن لك. وقف بقول لك. يا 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 هيا، كمشته كمشته. هيا هذا الشرير ترك يوسف، ترك يوسف، واخيرا واخيرا تركوا ليوسف، الحمد لله. يا الله، يا الله، يوسف مش هون. شوف شوف قديش شرير هو. هيا بروح الحقه. يوسف. يا الله، لك وين راح هذا؟ وين راح؟ شو زي فص ملح وداب؟ شو انشقت الارض وبلعتوه؟ يا الله وينه هذا؟ محمودي قال له شافه هون، مش على اساس شافه هون؟ يا الله يا الله يا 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 الله، ابو هلا ماشى، ابو هلا ماشى. لازم ما اخليه ياخذ يوسف مني، لازم اهرب انا، لازم اهرب. واخيرا يوسف صار الي، صار الي. ها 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 ها. هانيو، هانيو يوسف. خلص خلص، خذوا خذوا.